فهنا هنلاقي الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتى سيدنا ونبينا محمدا الوسيلة أي البراق والفضيلة عندما فضله على من سبقوه إلى أن يأتي، لأن الحضرة الربانية بانتظاره. ومين ده إذا أتيتني ده؟ وهو ربنا صاحب الميقات وعارف هو اللي صاحب الميقات ومعدل المواقيت لأنها مهلة بس في ناس كانت مشغولة بتسيس جنب السور كده بتقول إيه البتاع ده؟ ايه البتاع ده؟ ده ما فيش زي عندنا، ده شوف شكله جميل، ده ايه ده سيس ده ولا ايه؟ يخلقوا ما لا تعلمون. اصل ركب البغل عشان نعرف إيه هيتسوي لها ازاي في بغداد علشان تقوى الله. اصل ربنا علنا وارتقى بينا، ما خليناش خفان في عالم المعيز وحرب المعيز وارمجدون، ولازم ده في بلاء عظيم هنا نروح من الحسن والحسين فين عليهما الصلاه والسلام وعلى الدنيا الصلاة والسلام. ده الصلب يا جماعة، ده انتوا بتتكلموا في ايه؟ ده كل من هو من ريح النبي نبي، وكل من هو وارث للنبي فهو منبئ بمقدار علمه القائم على النبأ إن كان ضل ولا صلاح. يعني ضلالة صالحة أو طالحة، لأن الاتنين سؤال يهديك للصح والغلط، تصحها وغلطها تاخد ايه؟ اخترع. التبني مش موجود خالص، شوف خد راحتك خالص، جايه بس شوف طلع ذرات انت ما انتش عارف ايه الحكايه. زي ما دخل منك برضه صراطين عمود فقري الف صراط مستقيم يشد عضدك والقضيب اللي هو يبدا داخل على اول الازواج الخصيتين حتى تعي ما تفعل، حتى يختلط اللهم جنب جماعنا الكلام ده عشان نعرف ازاي نشوف مصالحنا على سيد السريري. فهنا الله حصل تحرر رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتى 3 أهلة كده أقواس عجيبة لمح البصر يسمى البرق البراق. هناك الحضرة وطأ قدميه الشريفتين البساط كده يجي يلاقي كله بيقول له ما ازاي يعني ما فيش كلام. الختم هو الاول وجينا هنا اللهم فربنا استجاب اهو بتاع الحنطه عشان يختص واحد بس عشان يجيب صلاه استسقاء وعشان ما نعديش كله على بعضه كده. حطه ده كانت تبقى حطه طويله قوي، ولكن هو من انطقنا حتى نضل وفي باطن هذا الضلال عين. يقول لك حرف واحد يكفيك عشان لو هلوست يبقى انت بره الموضوع. ده حرف وهبلات بيشكل مواد المنظومه العلميه والرقميه. العلميه القائمه على الاحرف والرقميه حتى نعي ايه التواريخ الميلاد والوفاه. ده حوادث. نرى فيه مثلث نواه الذره في مقياس الفنتو غرز في النانو من السنه. رسالة فرعونية عجيبة طلعت مش والله. كان عيل صغير بيلعب قدام الأهرامات، لا واحد اتقهر مات قال له امال ايه يا عم انت شفت اللعبة دي؟ بيضرب طلقة كده بتاع مثلث عاملها لي المثلث قوس واضرب لك قوس. قام قال له شوف خد يا عم اضرب لك قوس. عمه شاف زي الواد الفرعوني 19 سنة ضرب قوس قال لك اوعى القمر، وهو ده عارف بيضرب قوس فين، فبقول له اضرب لك قوس. فتلاقي 3 أقواس كده تلاقيهم البراق يعني 3 برق البصر وإذا برق البصر ودنا المخلة. وفي ناس نازله نفخ، عارفه النفخ العلم ده ايه؟ ما تضيعش الهوا. وفي ناس نازله واحنا بنقول فيه ايه الضالين فين الضالين؟ الضالين اللي مش فاهمين، اللي مش فاهم المثلث ده اكبر ضال وضلاله وضلال مبين. اطلقوك للاخرين دون ان يدري عن ذلك المثلث شيء. ما هو هنا في مشاكل. ما انا المشكله بسمع بس يعني حرف يعدي كده وانا يعني قال لك الالف حرف والباء حرف وانا ما اعرفش الالف من الباء. الا باء اف الا باء اف مانيش فاهم اركب حتى حروف من هي والهي اللي تمشي مع النهايه عشان تديني ما هو اداني الارقام والحروف اهو الف لام ميم ك ه يا عين صاد ح ميم. ما هي دي ده كل حرف بذاته ده نوامه تلاقي يعني مقلاب فتح لك اي حرف من دول خلاص.
فسيدنا زبير هيفهمنا ان شاء الله، واحنا مع الراجل الطيب ده بياخدنا على قد وانا مش فلي زي سيدنا الخضر لما راح لسيدنا موسى عليه الصلاه والسلام قال له مثلث وراء عشان انا ما عنديش وقت، انا مخنوق تقول لي النبي اقول لك عليك الصلاه والسلام، بس انا عندي زعل، انا عندي زعل. في مرياسه بتغرق وفي ناس مش عارفه تروح فين من ياجوج وماجوج، على ما تجيلهم الدستور يجمعوا من المثلث، ما انت فاهم الحدوته بقى انت. هو انا هفهمك بنينا السور ازاي وازاي اتبنى من السور اللي اتنفخ فيه حطينا السور رمز علشان يفهموا ان الحدوته مش دهب في الارض، ده دهب في القلوب قبل العقول، يؤدي الى فين مكانه في الارض. لؤلؤ وماس تكون اتكونت ومكانها فين. اشغل كده القمر الصناعي عبر الليزر اختراق اشعه الحلبكه في الارض على بعد 3 سنين، الاقي ماس ولؤلؤ، اقوم جايبها اقوم حاططها في الحفار تحفر لي بقى ايه انفاق في الصخور. ليجوا بعدين يحتاسوا، اصل ما علمناهمش احنا بنعمل ايه، لان ما نمتلكش القانون اللي نجسد لهم به المثلث الحركه حتى يتورثوه. جينا مسكناها وشخللنا بيها مش عارفين ربع فين وقعنا بيها. فالله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتى سيدنا محمدا الوسيلة أي البراق والفضيلة عندما فضله، والدرجة العالية الرفيعة عندما ارتقى وأعضاه جاء حتى يقتبسوا من نوره، لأنه دخل البساط الرباني في الحضرة الربانية في السماء علشان كل واحد يشوف شغله، لأنه كلهم في شغل فاكهين مع مراعاة وضع الديمومة. يبقى ده الدرجة العالية الرفيعة عندما ارتقاه بقى قدامنا وبالصخرة، وكان تسقيف وتهليل وخير الله، كان في زحف والله، كان في، أنا مش عارف نسينا الحدث ده ازاي أبونا ما عرفش يورثونا بالشكل ده وبالإعجاز العلمي ده القائم على قانون حرف ضخم يعلمك إلى أين أنت ذاهب. مش هتعدي الواحد، لأن هتجد في مسائل من جنات حتى تعرف إنك أغنى الناس. خلصت القرآن كله ونهيت بالميم برضه ما عرفتش حميم، ما هي صدق الله العظيم. بدأت بألف أعو ونهيت بميم، ما خدتش بالك من الحميم، دبح يعني وادي ده احنا المفروض نحسب له هو احنا فيه قانون أحرف الأرض. الدرجة العالية الرفيعة عرفناها العاشرة في الدنيا هنا بمقياس نواة الذرة الكاملة، وكانت تكمن في قلب سيدنا محمد بشكل نواة تسمى نواة الأربعين، وعرفنا ليه كان قضاها خلو المناجاة، ليها قوانين ومقاليد، دي تحتاج دروس خاصة في أوضة ضلمة. الدرجة العالية الرفيعة وأهداها المقام المحمود الذي وعد. ليه؟ قال له شوف يا مولا، شايف المكان اللي انت فيه دي لما طلع بيه سيدنا جبريل في الزحف، وكان وسلام بقى علشان انا راجع تاني، عشان قال لك اسراء ومعراج انت ما صدقتش، طب اهو شوف الصخر، علشان ده يوم الحشر ويوم الحشر هتجد كده الدنيا طايره قدامك عشان تفضل اعجاز في قلبك، علشان الصخر بيطلع منه الميه وانت لسه مش عايز تامن بعد المسلمين. فانا مش هسيبك يا عم، اصل انت دور وصعب ولففتني كتير وما صدقت تمسك لوس وضلعك اعوج وانت عرفت الحكايه، فاجي امسكك من هنا تجيلي من هنا، امسكك بلوكه تجيني بالبوك. قاعدين نلعب في متاهه ابو الهول والاهرامات القائمه على هلال المثلث، يرصدها بقانون الظاهر. ايه يعمل هلال بعيد يديك لفه بعيده، شوف لفه كده ما كنتش بالونه لف، وبعد ما يلف كده ذرة الضوء تروح يجي يبص يلاقي مثلث الصليب قدامه بدل الهلال والمثلث، عشان عرفنا أداء الإسلام والمسح، علشان يمسح ذاكرتك خالص، تيجي تبص أنا جيت من هنا ولا من هنا، هنا متى هنا متى هنا متى، تموت من الجوع ومفشل. ليه ده؟ أصل بقى ما معهوش هلال المثلث، دخل عشان يسرق الكنز، يمسك راس هلال رمضان، هيمسك راس نفرتيتي كانت بتشرب سجاير، واساسا علشان كده طلعها على حساب كيلو وبطره، مش كيلو واحد بطره علشان تبقى يعني اخترقنا، لا كيلو، وقفنا على الكيلو لما كيمنا. والصلاة القائمة آتى سيدنا محمد، ما هو الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية والرفيعة، وأهداها المقام المحمود الذي وعده عندما وما تصدقش، بس شوف قدامهم كده علشان انت ده الزفة ليك.
ده انت اهل الارض والسماء لازم يستقبلوك من هنا، تطلع بيهم انت راس المثلث اللي هتعدلهم انت النفخه، وخير نفخه وهم مستنيينك. سيدي عيسى عليه الصلاه والسلام في لواقع الرياح يهلل، واصل هو الجامعه ينزل يصلي، الجماعه مستني الميعاد عشان ينزل يحضر الجماعه ويطلع بالراكب ده ويقول لنا السلامه اقباط مصر، علشان انا انتوا تعبتوني لانكم اهله ما خليتونيش اقعد تكه، فشبه لهم ان داخل في الحيط حرف لوائح الرياح قال والله لا مستني. جاي ميقات سيدنا هيفتح وسيد الكل اللي سيدنا موسى طمعه قبل انه يبقى واحد من امته حتى يمسك هذه الصلاة قائمة على فرضين فقط، تطمن كل الثلاث ديانات والفئة الضالة ينوب عنها من يتحدث وانتوا عايزين ايه سجاير خدوا سجاير، عايزين ايه حشيش، دي فئة معدومة عندها فيروس البيس، نرميها كده دي محشش دي مكيمة دي عيشة تمام. اقوم انا داخل كده البيوت باهلها، عايز اروح هنا يبقى عارف هنا واهلي هنا، بعضنا لبعض ظاهرة كده، والقانون شغال وانت خواجه عيش وانت مولانا عيش وانت مولانا الشيخ عيش، بس في قسطاس مبين ومعلوم موزن لنفسك قبل ان يزن عليك عندما يحملوك الامر. والاربعه يعني التوارث يشيلوك اربعه كده وماشي مش عارف 70,000 ملك، وفي اللي 7,000 ملك، وفي اللي مش لاقي حد يطرطر عليه، بس في اربعه ماشيين يعملوا اصله مش ملك يسقط كده. اصل في ايه هنا يا جماعه والله في انفسكم ايات، تلاقي نفسك ماشي في الميتم ده الراجل عريس ورايح واحده انت بتشوف قدامك ليه؟ هو ما زرطت هو راح لله زرطت بعد اليوم، لا زرطت بعد اليوم. فمثل مع انك عارفه ان الوضع ما يرجع تاني، فمتكينين ومتكينين، فنشوف شغلنا بالمثلث المبين عشان يفتح. واهداه الضرر واتقى الضرر في العرف والرفيع، واهداه المقام المحمود اللي هو رضا عني، اللي هيحمد فيه، اللي يطلع له كده يلاقيه في مكانه كده. انا بحمدك هنا بقول لك شكرا يا رسول الله لانك كانت اللهم وسجدنا لادم تكريم لهذه النفخه، وانت سيد هذه الخلق، وعندما امرتنا بالسجده عندما كانت التنه لا ترفع عن الفنه قلت لا انا امن بكل شيء، انما التنه تطلع على الفنه الهلال البور ده اللي جعلها حاجات عيب شديد، ده اللي هيقوم قال عليه القران في الكعبه وامر السجده يقوم ساكت. انت بتيجي بقى يقول نفس المطمئن اصلك جاي، لكن ده بقى شوف مسلسل بس دي درجه صعبه جدا كما هي صعبه هنا كمنزله لما نشوفها كده ونتخيلها. ناس بتتحدث في الجنه كده ومسلسله من رقبته ومن رجليه وما تعرفش فيه ايه. بنرمي عيد الاضحى جديان، ما هو ما احنا عرفنا هو شغالها ليه، ما نبقى حلوين لان هو عملها بينا احنا، ما انتش شايفين انا اهوت ومزاجي مش مستنى مولانا الشيخ هتلر يجيني، لا يا عم هتلر انا جاي لك، اذا كنت انت رحت انا جاي لك وهسبقك علشان نروح نتحاسب في الحادثه العويصه دي، علشان دول اهل دين وانت اهل دين، بس خدتك الحميه انا زعلان منك يا عم هتلر. بعد ما نطلع بعد ما ننزل من الموقف العصيب ده اللي مانيش عايز انزل منه بصراحه وبتلكك. اصل الدرجه تعرف فيها واهدناها المقام المحمود، المقام بقى المحمود يعني ايه؟ انت يخطر في باطن نفسك شيء ارقى من هذا الحمد من صاحبه او قائم عليك الان بعد ان ذكرت ان الموت لسكرات غصن كده عشان اشوف انا عايش ولا فضحكت وبكت قال لها انت وراء على طول، يعني انا من بعدك قال لها لا ما انت عارفه انك انت الام والنواه والحسن والحسين الاحفاد بيشكلوا العلامات المصلبين، هيتدبروا القران يا فاطمه يا زهراء، هتظهر وهتبقى ظهر الظهر هيبقى افعال علاوي وشعاوي
والسناوي وما كلكم الا دين واحد، ولكن احنا ما ده ما عجبناش عاداتهم قلنا لا انا شيعة، ده ما عجبناش عاداتهم انا همسك السيف، انا ده ما عجبناش فاحنا كلنا دين واحد ونفس واحده وفاهمين بنعمل ايه بقانون المثلث. ومن خلال قانون المثلث نتحدث علشان لا عوج فيه ولا مجاملات، ده درجات ودركات، ما اقدرش اوقع درجه ولا درجه. ده انا في مكان لو وقع مني لفظ غير الالفاظ اللي انا بقولها اما بتزنق ممكن فيها اختراق قائم على طول كده مباشر. اصل بالراحه زي ما جيت بالراحه مش عارف من اين اتيت والى اين جاءت، الى ان جيت يقول لك الى النعيم، الى النعيم بميقات مبين ومعلوم، وتشوفوا من هنا تعرف ده مكانته فين بالظبط، ما تقعد معاه 5 دقايق في الاولى وميقاته حجر تمام. اصل هنا بنشوف الميراث فوق وما بنشوفش هنا بيجي بيقول لك معايا شويه فلوس، بيجي يقول لك معايا مال وهو مال، اصل معاه ده كله ما معهوش مخ يشغله علشان الجنيه يجيب جنيه يعني، ده هو عشان وصلوا ربا الجنيه ب3 الجنيه ما عادش يجيب 6. ينهار الاقتصاد ليه؟ ما في تأويل، نزرع التأويل. الفكرة قبل ما نضرب الحكام